السلام عليكم محمد الغالين. بنتكلم في نقطة مهمة جدا جدا جدا، وهي نقطة مشاهدة أفلام الرعب. تخيل معايا إن كده أنت بتدمر نفسك. تعالوا نشوف ليه بتدمر نفسك. فكرة بس بسيطة كده، اسمعها وشوف هتقتنع ولا لا. الإنسان بيشوفه أو بيدخله للعقل الباطن اللي هو العقل الأساسي اللي 95% بيتحكم في تصرفات الإنسان. طبعا اتعلمت الحاجات دي من واحد صاحبي حبيبي يعني. تمام. الفكرة بتاعت إن العقل الباطن هو الأساس في التفكير. الفكرة دي كلها ان انا عن طريق البصر، عن طريق السمع، الاداتين الاساسيتين دول ببتدي اتفرج على افلام رعب. افلام رعب يعني فيها ايه؟ فيها حاجات عكس الدماغ المتفرمطه بتاعت الانسان، عكس طريقه تفكير الانسان. يعني مثلا بيتفرج على وليكن مثلا قط بيتحول لاسد، قطه افتراضا بتبتدي تمص دم انسان، حد بيقطع ويشرح في واحد، ضرب نار بشكل عشوائي مرعب، في ارهاب، في تخويف، في كذا في كذا، وفي الاخر يقول لك انا يا جماعه ده بتفرج، ده انا عارف ان ده كلها افلام وده كلها تمثيل وده كلها كلام فاضي. طبعا بنقول هنا ايه التاثير الحقيقي لحاجه زي كده؟ حاجه من الاثنين، ركز معايا. الحاجه الاولى ان الفكره دي بتبقى في العقل الباطن، هتخلي الانسان ده ضحيه. ضحيه يعني ايه؟ يعني مع اي صوت باب، مع اي ضلمه، مع اي كذا، مع اي كذا، هيبتدي العقل الباطن ياخد المشاهد المفاجاه دي ويبتدي يشتغل عليها، فيبتدي يسبب للانسان اللي بيحصل له الموقف ده حاله هلع شديد جدا جدا، ربنا يكفينا الشر، ممكن تنتهي بجلطه والانسان يفلسع. اهو يتقال انت اللي عملت كده في نفسك، انت اللي غذيت الكمبيوتر بتاعك بمشاهد سيئة جدا، مشاهد بشعة، مشاهد تخويف وخزعبلات ومشاهد مقرفة ومشاهد جن، اصلا مفيش حد بيشوف جن، ومشاهد كلها حاجات كده غريبة. فطبعا مع اي حاجة بتحصل العقل الباطن بيخليك انت ضحية. طب لا اما تبقى ضحية، لا اما الحاجة رقم 2 بتبقى انت مجرم. طب تعال نشوف ازاي. بنلاقي ناس مثلا افتراضا زي طبعا احنا بنحلل الافكار، ما بنتهمش حد بشكل اساسي. مثلا حد قتل ولاده اللي بيحبهم، وقتل مراته ورمى نفسه من فوق كوبري، مش عارف كذا. واحد ولع في صاحبه حبيبه الانتيم لمجرد ان هو عمل معاه اي حاجه. طب ايه اللي بيحصل هنا؟ اللي بيحصل هنا ان ساعه الغضب الشديد يتوقف العقل الواعي ويظهر تحكم العقل الباطن بالمشاهد المسيطره عليه. بتفرج كتير على رعب، على قتل، على اكشن دموي. ايه اللي بيحصل؟ بيبتدي الصورة دي هي اللي بتنتقل وتتحكم في ادراك الانسان وفي تصرفاته، وفي الاخر هي دي بقى اللي بتتحكم وتغلب وتخلي الانسان ما بيشوفش غير ده. فتلاقيه قتل اعز الناس له، وبعد كده يفوق العقل الواعي يبتدي يظهر، يبتدي يقول ايه اللي انت عملته ده؟ طب انت عملت كده ليه؟ يلاقي الموقف بشع، موقف غريب، انت قتلت اعز الناس ليك، طب ايه اللي يحصل؟ طب اتصرف ازاي؟ يقوم يطبق تاني، يهرب من الموقف ده، ان هو يرجع تاني للعقل الباطن اللي هيصور له فكرة الانتحار. بشاعة. علشان كده في الإسلام وفي الفكر الحقيقي مفيش حاجة اسمها ترويع، مفيش حاجة اسمها خوف. الفكر الإسلامي مبني على السلام، والسلام الداخلي النفسي زائد السلام الخارجي. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. طبعا السلام الأولى نتحقق جواك، ان انت ما تدورش على اي حاجة تخوفك واي حاجة تروعك وتهد البناء الجميل النفسي الجميل اللي ربنا سبحانه وتعالى خلقك عليه، ان انت تبقى قاعد مرتاح نفسيا كويس، مش اي حاجة تهزك، مش مجرد خبطة باب ولا مش عارف ايه. علشان كده بنقضي خالص كمان على فكرة الخوف. اول حاجة بعد مشاهدة افلام الرعب والكلام الخرف طبعا اللي هي اصلا انتاج مش مسلم، هتلاقي كله مبالغ فيه، واستخدم سحر، واستخدم مش عارف ايه، جوست، اشباح، جن، كلام كده ايه غريب. تاني حاجة علشان خاطر تقضي على الموضوع ده هتستخدم دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. طبعا الدين الإسلامي مع أذكار الصباح والمساء كلها حاجات
الحفظ الزياده كمان. يعني انت لو انت خلاص ما اتفرجتش على افلام الرعب والكلام ده، نفسيتك هتهدى، زائد تقول الاذكار ربنا يحفظك من اي شيء. ممكن حتى نفسك كده او شيطانك يفكر ان ممكن حاجه تاذيك. ربنا يحفظكم جميعا، اتمنى نكون استمتعنا وتعلمنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.